الا كنتي كدير هذا الخطا في ال boîte à vitesses automatique ديالك، فالعرف هاد ال boîte à vitesses راه ما غطولش معاك. والخطا اللي كيديروا اغلبية ديال السائقين في ال boîte à vitesses automatique واللي غنوريه لكم اليوم، تبعوا معايا باش هذا المشكل هذا ما تبقاوش ديروه وتبارطاجيوه le maximum. المهم، بالنسبة لل boîte à vitesses automatique، اغلبية السائقين فاش كيكونوا في الوضعية ديال D اللي هي drive كما كتشوف هنايا، ملي كيبغي يوقف الطوموبيله ديالو كيديها ل P اللي هي parking، وعاد كيجي كيهز هاد frein à main، وهذا اكبر خطا كيديروه. دابا غادي نرجعوا ونحاولوا نصحوا هذا المشكل باش الناس يتفاداوه في ال boîte à vitesses، ما يبقاوش يديروه. وبطبيعة الحال كنهضروا ديما على boîte à vitesses automatique. المهم، اللي كاين هو كما غادي نرجعوا للوضعيه اللي كانت قبل اللي هي D drive، كنجيو ضروري كنحاولوا نردوا هاد ال boîte à vitesses ل N اللي هي neutre كما كتشوف. كنهزو يعني frein à main ديالنا بهذه الطريقة هذه، وعاد كنديو الطوموبيل الوضعية ديال.